تروي إحدى الأساطير القديمة أن رجلاً كان يمشي مرتدياً معطفاً، فتحدت الرياح الشمس حول من بإمكانه أن يجعل الرجل يخلع معطفه. بدأت الرياح تهب وتعصف ظناً منها أنها قادرة على أن تطير معطفه، لكن كلما اشتدت الرياح تمسك الرجل بمعطفه أكثر إلى أن فشلت الرياح ويأست. فجاء دور الشمس التي أرسلت أشعتها بهدوء نحو الرجل حتى خلع معطفه من تلقاء نفسه. ولو انتقلنا من هذه الحكاية إلى قصة أكثر واقعية، وتحديداً إلى العام 1953 الذي شهد تولي أحد الجنرالات الأمريكية قيادة ثكنة عسكرية سيئة المظهر. بدل أن يأمر هذا الجنرال العساكر بتنظيف المكان ودون أن يلفظ بكلمة واحدة، أصبح الجميع ينظف الثكنة باستمرار. والسبب في ذلك أن الجنرال كان يغير بدلته أمام العساكر ويستبدلها ببدلة عمال النظافة، وبدأ بالتنظيف والترتيب. فما كان من الجنود إلا الاقتداء به وتقليده، حتى تحول المكان إلى أفضل الثكنات العسكرية من ناحية المظهر. بطل قصتنا هذه ليس شخصاً عادياً، وإنما هو رئيس أركان الجيش الأمريكي جورج مارشال، الذي كان مسؤولاً عن 8 ملايين جندي خلال الحرب العالمية الثانية. ولاحقاً عينه رئيس ترومان كوزير للخارجية الأمريكية. يعرف مارشال على أنه أول من استخدم القوة الناعمة حتى قبل ظهور المصطلح وتعريفه. فبعد الحرب العالمية الثانية ضخت الولايات المتحدة مليارات الدولارات في أوروبا الغربية التي دمرتها الحرب لمنعها من الوقوع في قبضة الاتحاد السوفيتي الشيوعي. تضمنت خطة مارشال مساعدات إنسانية مثل الغذاء والرعاية الطبية وإعادة بناء البنى التحتية المدمرة. بعد أكثر من 50 سنة من هذه الواقعة، وتحديداً في العام 1990، صاغ الدكتور جوزيف ناي مصطلح القوة الناعمة. يصف ناي القوة الناعمة بأنها القدرة على الحصول على ما تريد من خلال الجذب وليس من خلال الإكراه. فمثلاً عندما تأكل وجبة من الKFC وتشرب معها البيبسي لتشاهد مسلسل تشيرنوبيل على HBO الذي يهاجم الشيوعية، قد تعتقد أن هذه الشركات الثلاث تستفيد منك اقتصادياً وانتهى الأمر هنا، لكن الحقيقة أن أمريكا كدولة تستفيد منك معنوياً. ففي دراسة أجريت في بلدان عربية مختلفة تعود إلى عام 2010، وجدت أن أمريكا تحتل المرتبة الثانية بين الدول التي ينظر إليها على أنها تشكل أكبر تهديد للشرق الأوسط، في المقابل أن هؤلاء نفسهم يميلون إلى تبني وجهات نظر إيجابية للغاية عن الولايات المتحدة. فليس لديهم مشكلة في السفر إلى أمريكا والتعايش مع مجتمع تسوده الحرية والعدالة حسب ما وصل إليهم من الثقافة الأمريكية المتمثلة بالفنون والتعليم. فكيف بدأت أمريكا ببناء سمعتها وأين أصبحت الآن؟ السمعة الحسنة. بعد الحرب العالمية الثانية كانت أمريكا ترسل بريداً منتظماً إلى سفاراتها حول العالم، يتضمن هذا البريد أخباراً يجب أن تذاع في إذاعة صوت أمريكا التي تبث يومياً باللغة الإنجليزية واللغات الأجنبية. تتضمن هذه الأخبار تعليقات تشرح وجهة نظر حكومة الولايات المتحدة، فضلاً عن معلومات دقيقة حول المجتمع الأمريكي والثقافة. بالنسبة للعالم العربي، تضاءلت فعالية هذه الأداة خلال إدارة جورج بوش الذي ألغى الخدمة العربية لإذاعة صوت أمريكا، وأنشئت لاحقاً إذاعة صوت العرب وتلفزيون الحرة، لكن كلاهما أدير بشكل سيء وفق العديد من المستمعين العرب. أما اليوم وبسبب ثورة الاتصالات لم يعد العالم ينتظر الأخبار الصادرة من السفارات الأمريكية، وأدى ذلك إلى تضرر القوة الناعمة الأمريكية. فمثلا مقتل جورج فلويد العام الماضي كان تأثيره كبيرا على سمعة أمريكا، وبسبب الانتخابات المضطربة والاستجابة العشوائية لانتشار فيروس كورونا
فقدت أمريكا مكانتها كقوة عظمى ناعمة في العالم بعد أن حلت في المركز السادس، تاركة الصدارة لألمانيا لنيل المركز الأول بسبب أنجيلا ميركل التي أشاد بها الجمهور العالمي كالقائدة الأكثر احتراماً في العالم. إصلاح هذه السمعة كان من أولويات إدارة جو بايدن، فخطط لشحن 80 مليون جرعة من لقاح كورونا إلى العالم النامي، إلى جانب الدعم الأمريكي للتنازل عن حماية الملكية الفكرية للقاحات. ورأى الخبراء أن اللقاحات ستساعد في تحقيق ذلك، لكن التاريخ يشير إلى أنه يمكن استئجار النوايا الحسنة ولكن لا يمكن شراؤها. ففي أعقاب زلزال فوكوشيما وتسونامي في اليابان عام 2011 عززت مساعدة الإنقاذ الأمريكية من التأييد الأمريكي بين الجمهور الياباني، لكن هذه المشاعر الإيجابية تراجعت كما كانت في السنوات اللاحقة بالرغم من الضرر الكبير الذي نالته أمريكا بسبب الثورة الرقمية. لكن هذا لا يعني أنها ليست واجهة العالم التكنولوجية، فنحن نرى الأخبار المتعلقة بأمريكا من خلال الفيسبوك أو اليوتيوب أو تويتر أو جوجل، مستخدمين في بعض الأحيان أحد منتجات شركة آبل، وكل هذه الشركات هي أمريكية، خرج معظمها من وادي السيليكون في كاليفورنيا، الذي يعتبر المصدر الجديد للقوة الناعمة للولايات المتحدة الأمريكية، بالإضافة إلى الصناعة الأهم في العالم وهي هوليوود. فكيف صدرت لنا أمريكا نموذجها الثقافي؟ مصانع القوة الناعمة الأمريكية. ارتبطت السينما في أمريكا منذ بدايتها برؤوس الأموال التي راحت تروج لإيديولوجية الدولة وتمجد رأس المال وتجعل من الرجل الأبيض منقذاً للعالم. أدركت أمريكا قوة هذه الآلة السينماتوغرافية، فبدأت تسيطر على مخرجاتها محلياً من خلال محاربة السكان الأصليين وتصويرهم على أنهم وحوش، ومن ثم انتقلت إلى محاربة السود، وأخيراً صدرت للعالم نموذجها الديمقراطي المتآلف وقوتها العسكرية التي لا تقهر وجيشها الإنساني عبر ذات الوسيلة، ونجحت بذلك. فالمجتمعات العربية لديها تصور أن أمريكا دولة لا يمكن هزيمتها وأنها تفعل ما يحلو لها، وكل ما نشاهده هو تخطيط أمريكي. كما رسمت السينما شخصية الرئيس الأمريكي عبر مئات الأعمال على أنه البطل المنقذ الذي يخلص العالم من الشرور. من هذه الأعمال فيلم هجوم المريخ عام 1996 الذي ظهر فيه الرئيس الأمريكي بمظهر داعية سلام عندما خاطب الغزاة القادمين من المريخ داعياً إياهم للتعايش في سلام. كما صورت السينما معاناة الشعب الأمريكي من وسواس قهري يصور له أن العالم يتآمر على سلامته. فلم تكن صناعة السينما والدراما الأمريكية واجهة فنية من أجل الترفيه فقط، بل كانت تمشي جنباً إلى جنب مع المشروع التجاري الأمريكي المرافق لعبارة الأمة الأعظم على الأرض. وعلى الرغم من المظهر البراق لمدينة السينما الأمريكية، إلا أن الأمر يخفي صناعة كبيرة. فخلال عام 2016 وفرت هوليوود 2.1 مليون وظيفة في أمريكا، ووفرت لهؤلاء أجوراً تقدر بنحو 139 مليار دولار. وفي عام 2012 أضاف قطاع الفنون الأمريكي للاقتصاد أكثر من تريليون دولار، متجاوزة قطاعات ضخمة مثل الزراعة والنقل، ما مثل نحو 6.5% من الناتج الإجمالي في ذلك العام. كما أن صناعة التلفزيون والسينما تضيف سنوياً أكثر من 24,000 وظيفة. لا تتوقف قوة أمريكا الناعمة عند الفنون، وإنما هناك الإعلام المرئي والمقروء المسيطر على الإعلام العالمي ووكالات الأنباء مثل وكالة أسوشيتد بريس وبلومبرغ. وأتاحت سيطرة أمريكا على القطاع التكنولوجي قدرة أكبر لتصدير نموذجها الثقافي مثل شركات أبل ومايكروسوفت وفيسبوك وجوجل، ومؤخراً شركة سبيس إكس.
كما صدرت للعالم ثقافة الطعام والشراب عبر مؤسسات مثل كوكاكولا وستاربكس وبرجر كينج ودجاج كنتاكي، التي تعد عناصراً مساعدة لتزايد الجاذبية العالمية نحو أمريكا. بدأت تتقلص هذه القوة الناعمة مع استلام جورج بوش الابن الحكم، فقد توجهت أمريكا أكثر نحو القوة الصلبة، خاصة بعد هجمات 11 من سبتمبر، وكانت ولاية ترامب الأكثر كارثية على القوة الناعمة الأمريكية، فقد تراجعت من المراكز الأولى إلى المركز السادس. وأنت أخبرنا رأيك بقوة أمريكا الناعمة، وهل تعتقد أنها ستعود إلى المركز الذي اعتادت أن تكون عليه؟